هذه الثلاث إجراءات اللي تعهدت الحكومة اليوم مشكورة بتطبيقها يمثل 30% من إنجاز القضية الأولى لدى الشعب الكويتي والأسرة الكويتية، وهي القضية الإسكانية. أنا قبل الرسائل اللي بوصلها الآن عندي في تعهدين يجب على وزير المالية ووزير التجارة أن يستمر في ضبطهما. الأول التعامل مع كبح جماح ارتفاع الأسعار، أسعار المواد والبناء، هذه مسؤولية تعهد بها على المنصة وزير المالية، وكذلك في لقاء وحوار مع اللجنة بحضوري مع وزير التجارة هذول تعهد بأن نتأكد من أن زيادة الأسعار يجب أن يصير عليها سيطرة سواء المواد أو توفير العمالة. فإذا عليكم التنفيذ علينا المراقبة.